السلام عليكم احبابنا، اليوم نحكيو على الحلزون اللي حير العالم كامل، الحاجة اللي غير تسحقها تتكوبا. في l'Europe مين داك برك وتروح لهم، حنا عندنا في l'Algérie مين داك برك وتجينا la connexion في l'Algérie. ارواحي ايا ارواحي ايا، واش بيها؟ علاش ترفد في الكاس تاع الماء يا خو؟ زوج سوايع وانا نستنى فيها. ما نشربش خو. ياك نحيت les connexions. لا. كاين حاجة bizarre في l'Algérie ماشي كيما العالم كامل، la connexion ما يديروها لكش في الدار وحدها، mais لازم حاجة معاها. الله يسترك يا خو، والله غير سحقيت connexion في الدار. لازم لك التليفون باش نقدروا ندخلوا لك la connexion. يا خو بصح انا عندي portable نهضر بها ونزيد ندخل fixe للدار يبداو يلعبوا به داري ولا يا خويا دير لي غير connexion الله يسترك. Impossible، نقدروا ندخلوا لك la connexion بلا تليفون. بصح كيفاش ندير fixe بالسيف انا يا خو؟ دير لي connexion. الله غالب يا خويا، خير الخدمة. روح. الله يسترك. روح خويا، روح. ومن بعد كي ديرها، الحاجة الاولى اللي معروفة بها c'est que ثقيلة بزاف. من داك ما نقول باللي بالك في l'Algérie رانا سارقين الويفي من عند المروك ولا من عند تونس، ما شكيتش الويفي تاعنا. هاي القدرة تاع الانترنت تاعي، عندي 256 انا. اكتب 1 ميجا. ايه شغل هي تخلص ال 1 ميجا باش يا ربي واذا تجيك 256. تعرف شنو تختارها؟ والله غير روعه. تعرف la page Google امني غير 5 سوايع ولا غير تفتحت لي يا خويا. الله يبارك. هو مليحة. واش بيك؟ ونزيد لك حاجة، امني يا صدقني بالله غير الفيسبوك شهر فتحت فيسبوك هو. الله اكبر. مليحة روعه هاد الخطرة. Mais شحال ثقيلة. La seule chose باش ما تحسلهاش لازم تكون هذاك النوع تاع الناس اللي تقال بزاف في ال clavier، تعرفوهم؟ والله غير نشوفوا les vidéos داك تاع الشبرق هذاك تاع اينشتاين هذاك. الا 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 صباح bébé، والله غير باش نسقسيك برك على الان واش من جهة قدام ال B. كي بصح ال B واش من جهة ثاني؟ فوق طويلة هذه. يا خلاص انا لقيتو، هيا c'est bon، ومن باش نعاود لك. Et puisque la connexion تروح بزاف هبلتنا ورجعتنا نديرو واحد العفايس bizarres. ايا زادت راحت يا خو. الباب تاع الدخلة مغلوقه مليح بالمفتاح. يا يما المحابس تاع السطح هذوك سقيتيهم؟ ايه سقيتهم يا وليدي. كيفاش سقيتيهم وزادت راحت؟ يا عمر وين راك؟ راني في دار عمي. على بها راحت لي la connexion. واش راك تخلط علينا يا؟ بصح الحاجة المليحه c'est que كي تروح لك ال connexion وتعيط لهم في التليفون اللي داروه لك يفريوها لك تمتم هكذا. اخو راحت لك ال connexion يا خويا، تبعني. شوف طفي المودم عاود شعلو. يا خويا طفيتو وشعلتو ما كاين والو. ما كان والو. اسمعي ما كان واحد الحاجة صفراء هكذايا نفس فيها فورة. والو ما كان والو. كيف ثاني اما لعبك شنو؟ حكم المودم وضربو 3 ضربات. كيف ما كاين والو. وما لا يا خو غير شوف خوك صغير ولا بالك اش ما خلط في المودم هو. صح انا ما عنديش خويا صغير. ايه يا خو كيف ما بدا عليك. ومن بعد كي تتقلق وتصدم لعندهم دائما يقابلوك بكلمه واحدة اللي تطلع لك السكر. يا خويا راني سينياليتها العشية ان شاء الله تولي لك. ما تسينياليهاش ترجعها لي انايا. اصبر شو دقيقة والله قال لك راحت لي ال connexion. حنا ثاني من داك وتروح لنا. انتوما ثاني تروحكم ثاني. هي كي يشكيو هاد العباد normal، بصح كاين عباد واحد اخرين يشكيو بوجه صحيح. اسمح لي mais ما كان والو ال connexion هادي. علاش من la connexion عندك انت؟ ما عنديش انا، نتسمى نسرق الويفي من عند جارنا، جاب لي ربي داير ال un méga بصح ما كان والو يا ودي. على بالي جاركم ما خلصش هذا الشهر الانترنت. ايه على بيها، هو دارها سكارة هذه زعما ما خلصش. خبيت يا خويا. تا شنو زعما حاجة يطيح في يدي يا خو نخلفها له، زعما هذه حق الجار ومنايا. Eh oui ال wifi تاع الجيران مهم بزاف ولازم toujours مول الويفي تبلعطو باش يخليهولك. يا خويا جعفر والله غير les hommes انت ما تحشمنيش، والله غير تشد هاد الكيلو تاع التفاح هكذا. برك في الليل خلي لنا الويفي مشعول والله غير ندعي لك بالخير. والبقلاوه راهي طيب والله العظيم غير دوك نبعث لك طبسي. Tellement الناس والفو la connexion ولا اللي ما يكونيكتيش. يا خويا انا ما عنديش connexion. شنو ما عندكش connexion؟ اسمح لي يا خويا mais انت رجعي ومتخلف ومشي راجل يا، ما تدورش معايا ما تدورش معايا. Et puisque ولات ساكنة في الدم تاعنا donc ولات la connexion كي تروح ال vide هذاك يخليك تحوس على المشاكل. الله المودام هذاك الله يرحمه، تعرف كانت تشعل فيه الضو خضرا هكذا تكلينيوطي، الهيكا كانت بلاصتو يا خو. تمام بربي راني كاره حياتي بلا la connexion. اسمع. علاش راك تشوف فيا؟ علاش راك تخزر فيا؟ شكون يشوف فيك انت؟ انت يا وديك النهار هذا وين تفكرت زعما تخلي الضو في الليل مشعوله وجاي déranger فيا. شوف انا خليت الفريجدار مفتوحة. انتايا. انايا. انتايا. انتايا. L'épisode تاع اليوم خلاصت، j'espère تكون عجبتكم. C'était على la connexion في l'Algérie. Rendez-vous تاعنا ان شاء الله غدوه. انا ما بقى نقول لكم كالعادة غير الله يفارقنا بلا ذنوب يا منعش. مازال ما كانش، مازال جايزة طيارة. دقيقة برك، كاين دبانه يا خو. ال maçon ال maçon ال maçon، دقيقة برك. يا خو. عاود couper، عاود couper، دوك نروح نعاودو كاع من الاول.